الخير عليكم الزول اللوان. جيسبر كو تو الموند با بيان. اذا كما صارت العاده اليوم جبت لكم فيديو ماشي طويل بزاف. حبيت نعرفكم فيه المواد اللي نخدموا بهم، يعني لي زانغريديون دو باتيسري اللي نديروا بهم، وثاني حبيت نلبي رغبه الاخت اللي طلبتهم لي، وان شاء الله يا ربي تكون في الاستماع. اذا اليكم هذا الفيديو. دونك هنا نبدا لكم بلا فارين دو توزاج. دونك هذه هي لا فارين اللي نخدموا بها لي كرواسون، لا بات فeuilletée اوسي لا بريوش. دونك سي اون فارين نون بلانشي، وهنايا كامل لي بولونجري يخدموا بها كلكو سوا، كامل يخدموا بهاد لو سورت دو فارين. وهذه سي اون فارين موناك، يقولوا لها موناك. دونك سي اون فارين ا غاتو. دونك هاد لا فارين سي اون فارين فابل، نخدموا بها جوست لا بات سكري، ونخدموا بها تاني لي بتي فور سي تو. دونك ما نخدموش بها حاجه واحده اخرى. هنا عندكم une autre sorte de farine اللي يسموها بيراتوس. دونك سي اون فارين ايبونج. دونك هادي نديروا بها جوست لي هادوك لي جينواز، لي بيسكوي رولي، وتاني سي اون فارين فيها كلش. نزيدوا لها برك البيض والماء، alors نخلطوها في لو بيتران، ولا تيكستور تاعها بيان سور ترجع لكم كوم اون ميرينغ. دونك نديروها في لي بلاطو ونيطاليوها افيك اون سباتول ونطيبوها في لو فور. دونك هاد لا فارين هادية ما تخافوش يعني كي تحلوا الفور ولا تهبط لكم كيما اللي نديروها حنايا بالبيض والسكر والفرينه. دونك هادي تربحي الوقت ويعني تخرج لكم يعني هايله في الطياب، وتجيكم فريمون كوم ايبونج طريه بزاف. دونك هادي سي اون اوتر فارين سبيسيال كيك et les muffins. Donc elle est prête. Donc نزيدو لها برك البيض والماء والزيت بيان سور، ونخلطوها في لو بيتران 5 مينوت ونبداو نفاصونيو. بون دوكا وريت لكم ا بوبري لي فارين دو سورت لو فارين اللي عندنا. ندوزو دوكا لو غرا ا كرواسون. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا هذا هو لو بور ولا لا مارغرين اللي نديرو بها لي كرواسون اي لو توراج. دونك سي سا. دونك سي با لو بور تو اللي نخدمو به. دونك هذا سي لو بور دو فeuilletage. دونك كيما يقولوا له لو اس بي اس. دونك بهذا اللي نديرو لو توراج تاع لا بات فeuilletée et spécialement juste pour la pâte feuilletée. هذا سي لا مارغرين. دونك نديرو بها اللي يقولوا لها لا بيرل بلانش. دونك نديرو بها جوست لي بتي فور، لي غاتو هادو سيك، لورينتال، تو سكي غاتو سي تو. دونك هنايا ندوزو برك نوريلكم كالكو ديكوراسيون اللي نديرو بهم لي غاتو. دونك هنايا سي دي كوبو او شوكولا اللي راكم تشوفوا فيهم. دونك نشيروهم هكذا. دونك هادو نديروهم جوست بور لي طارت من الفوق، ولا سور لي بتيت بياس هادو اللي نقطعوهم. دونك سي جوست بور ديكوري لو غاتو. دونك في هادو نتوما اللي حنا اللي نخدموهم. دونك حنا نشروهم هكذا واجدين باش نربحوا الوقت. فوالا. دونك هذا سي اون اوت سورت دو ديكوراسيون اللي نديكوريو بها لي غاتو. يقولوا لها لي بريزور رويال، يعني مخدومين بلي كريب غريي كونكاسي، وتاني يقولوا لهم لا فeuilletée بيتين. دونك بهادي اللي نديرو لا ديكوراسيون تاع لي كونتور تاع لي غروند طارت ولا لي موس. دونك هادو بيان سور سي دي باتوني او شوكولا اللي نديروهم داخل لي بتي بان او شوكولا. دونك اوليو نديرو بلوتو لي بيبيت او شوكولا، نديرو هاد لي باتوني سي بلوس براتيك اي بلوس رابيد. Et enfin, vous avez la crème fouettée اللي نخدمو بها، يعني comme la crème fraîche. Donc هادي يقولوا لها داون. Donc c'est des boîtes de 4 litres. Donc بهادي اللي نديرو بها لي موس، نديرو بها la crème légère. Elle est vraiment très très bonne et facile، يعني تطلع لكم بالخف وماشي جارية، شادة روحها مليح مليح. دونك بهادي اللي نديرو بها كامل لي طارت. دونك هادو هما اخواتي لي زانغريديون اسونسيال اللي نخدمو بهم في لا باتيسري. ما وريت لكمش كلشي، مي عطيت لكم جوست لا باز، يعني الحاجه الاساسيه اللي نديرو بها. دونك جيسبر كو الاخت تكون تبعتني. وهاد المواد هادو يعني مختصين سلمون سو كي هابيت ايسي او كندا. وحبيت اني كنبين نقول لهم بلي حنا نجيبوهم من عند فورنيسور.
دونك هنايا عندنا دو فورنيسور، عندنا مايرون بلوتو، عندنا رودولف اي فارينكس. مي تقدروا يعني تروحوا تشروهم عند ماغازان يقولوا مايرون، هو تاني يبيعهم، مي يبيع دي غروند كونتيتي، ما يبيعش يعني بشويه. اوبليجي تشرو باغ اكزومبل كيما لو بيغ obligé de choisir un carton de 20 kilos au lieu d'acheter 1 kilo ou 500. إذن أعزائي المشاهدين، جينا في نهاية الفيديو تاع اليوم. نخليكم تشوفوا هذه اللقطات تاع الخدمة اللي درناها في لاباتيسري، وإن شاء الله تكون يعني عجبتكم. ولا كاش ما عندكم دي كيستيون ولا سور كونسيرنون لي انغريديون، ولا ما فهمتوش حاجة، ولا خلوهم لي في لي كومونتير اي موا جو في ريبوندر. وإلا كاش ما خصكم يعني وخصتكم يعني des informations, tout ce qui concerne la pâtisserie, il n'y a pas de problème. Moi, je vais répondre avec un grand plaisir. Alors, نخليكم في رعاية الله وحفظه، ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو آخر، وإن شاء الله هذه الخطرة avec une recette bien sûr. Donc, نقول لكم تبقاو على خير وتهلاو في روحكم، وإلى اللقاء.